السلام عليكم مجددا. فالفيديو الأول كان خرجنا فيه السؤال الأول والثاني. ففي هذا الفيديو إن شاء الله غادي نشوفوا السؤال الثالث والرابع. دونك السؤال الثالث اش كيقول؟ تيقول لك présenter les soldes de compte concernés. présenter les soldes de compte de stock concernés. دونك عندنا 3 ديال لي ستوك. دونك هذا السؤال الثالث. دونك la présentation des comptes de solde concernés. Concerné, ça veut dire واش marchandise ولا matière première ولا produit fini. دونك حنا غادي نشوفو ديالهم بثلاثة. دونك لي كونت ديال لي كونت هادو كيتسموا لي كونت شيماتيك. دونك لي كونت شيماتيك تكونوا شفتوهم في لا بروميير اني دو بكالوريا. دونك لي كونت شيماتيك دي ستوك دو مارشانديز. غادي نديرو في الاول هنايا بوغ لي مارشانديز. دونك لي كونت شيماتيك ديال لي مارشانديز. دونك كنديرو 3 ولا كنديرو 2 كونت شيماتيك لشاك سولد. دونك هنايا مارشانديز غنديرو لو كونت شيماتيك ديالهم. غادي نديرو في الاول هنايا غادي نكتبو المارشانديز 3111 وهنا الفارياسيون ديالها الفارياسيون دي ستوك دو مارشانديز. دونك هذا سي لا كلاس 6 وهذا لا كلاس 3. دونك هنا الديبي كريدي، هنا الديبي وهنا الكريدي. دونك بوغ شاك تيب دو ستوك خصنا نديرو هاد لي كونت شيماتيك بجوج. دونك هنا قدامي في مارشانديز درنا لو كونت مارشانديز اللي هو 3111 ودرنا الفارياسيون دو ستوك ديالو. دونك هنايا كيف ما قلنا ديما تنخدمو بستوك انيسيال وستوك فينال. دونك بوغ لي مارشانديز غادي نحطو لي دوني ديالنا. باغ اكزومبل نحطوهم هنا، عندنا ستوك انيسيال عندنا ستوك فينال. دونك ستوك انيسيال دو مارشانديز هو 344,000. دونك هنا 344,000 ستوك انيسيال. ستوك فينال هو 320,000. دونك هادو هما لي موكلي باش غادي نخدمو ستوك انيسيال وستوك فينال. ضروري خصكم تحطوهم بوغ شاك تيب دو ستوك. دونك هنا كنحطو كيف ما قلنا لي كونت شيماتيك اون تي. هذا كيتسمى لي كونت شيماتيك اون تي. لي كونت شيماتيك اون تي هنا كيكون لو سولد. دونك ملي تنحطو لو سولد صافي دير كيفاش هاد السولد واش ديبيتور ولا كريديتور. دونك كنحطو اس وكنتسناو. دونك هنا باش نخدمو لي كونت شيماتيك شنو كنديرو واحد التكنيك ساهله غتحفظوها باش تجيكم ساهل. ديما كنحطو ستوك انيسيال هنا كنعاودوه هنا ستوك انيسيال وكنعاودوه هنا. دونك ستوك انيسيال كنديروه في الديبي ديال المارشانديز وفي كريدي. علاش؟ حيت هنا خصنا انيوليو داك لو ستوك كيف ما قلنا لانيولاسيون ديال ستوك انيسيال. دونك ستوك انيسيال تنانيوليوه وهنا كنحطو ستوك فينال وكنجيو كنحطو عاوتاني هنايا ستوك فينال. دونك هادي سي اون تكنيك لي ساهله باش تحفظوها. غنحطو لي كونت شيماتيك بحال هكا وغنحطو ستوك انيسيال 3 المرات، 1 2 3 وغنحطو ستوك فينال وغنرجعو نحطو ستوك فينال هنا. دونك هادي كتبان ليا ساهله باش تحفظوها، يعني باش ما يكونش عندكم مشكل فين غنحطو ستوك انيسيال وستوك فينال. غتحفظوا هاد لا تكنيك هادي ستوك انيسيال ستوك انيسيال ستوك انيسيال 3 المرات. غتحطهم 3 المرات هنا في الديبي كريدي وهنا في الديبي. وستوك فينال غادي يتحط في الكريدي في كونت فارياسيون دو ستوك وغيتحط في لو ديبي ديال لو كونت مارشانديز. دونك هنا غادي نحطو لي مونطون. عندي هنا 344,000 اللي هي ستوك انيسيال راه غادي نجيبها من هنا. غادي نعاودها هنا 344,000 وغادي نعاودها هنا 344,000. ستوك فينال 320,000 غنحطها هنا وغادي نعاودها هنا 320,000. دونك اتفقنا كيفاش غادي نحطو لي كونت. ديما كنحطو لي موكلي هما ستوك انيسيال وستوك فينال وكنحطو لي كونت شيماتيك. خدامين في مارشانديز غنحطو
مارشانديز وغنحطو الفارياسيون دو ستوك دو مارشانديز يعني ديالها. هنا ستوك انيسيال ستوك انيسيال ستوك انيسيال 3 المرات، ستوك فينال ستوك فينال. من بعد غنحسبو لو سولد. دونك لو سولد كيفاش كنحسبوه؟ هو لا ديفيرونس اونتر ديبي و الكريدي. دونك هنا ديفيرونس اونتر ديبي كريدي هادي مشات مع هادي يعني زيرو، غتبقى لنا السولد 320000. غنحطو 320000 اللي خرجت لينا وغنشوفو البلاصه الكبيره. البلاصه الكبيره هي هادي حيت فيها هادي زائد هادي، دونك هادي غادي تمشي، هاد البلاصه الكبيره غتمشي مع السولد ديبيتور يعني الديبي هو اللي كبير. هنايا غنشوفو شكون اللي كبير. دونك هنا عندنا 320000 وعندنا 344000. دونك شكون اللي كبير؟ هذا كبر من هذا، يعني السولد غادي يكون ديبيتور، يعني السولد غادي يمشي مع الديبي حيت البلاصه الكبيره هي اللي تنحطو ورا. كون كانت هذه هي الكبيره غنحطو اس سي السولد كريديتور، ولكن هذه كبر من هذه. دونك السولد ديبيتور ديال الفرق ما بين هذه وهذه هي 344000 ناقص 320 راه هي 24000. دونك 24000 درهم. دونك 24000 درهم وهنا السولد ديال 320000 درهم. دونك كنظن ان هاد الطريقه هادي ساهله باش انكم تفهموا. دونك كنا في لي كونط دي مارشانديز، غنمشيو لي كونط ديال ماتيير بروميير. دونك لي كونط ديال ماتيير بروميير سيماتيك هما شنو هو؟ لا ميم شوز. غنحطو دو طابلو دو كونط اونتي. عندنا الماتيير بروميير وعندنا الفارياسيون ديالها، الفارياسيون دو ماتيير بروميير. دونك عندنا هنا الديبي وعندنا كريدي، عندنا الديبي عندنا كريدي لا ميم شوز. هنا لو سولد، هنا لو سولد ما تنحطو فيه والو، تنشوفو شكون اللي كبير. دونك هنا كيف ما قلنا ستوك انيسيال كنحطوه 3 المرات، ستوك انيسيال تنحطوه 3 المرات، تنجيو تنحطو ستوك فينال وتنعاودوه هنا ستوك فينال. دونك هنا ستوك انيسيال ستوك انيسيال ستوك فينال ستوك فينال. دونك ستوك انيسيال ديال الماتيير بروميير هو شنو؟ غادي نحطو عندنا ستوك انيسيال 216700، 216700 غادي نعاودوها 3 المرات، 216700 216700. غيبقى لنا ستوك فينال هو 270000 وهذا 260000 وهنا غادي نحطو 270000. دونك هنايا كيف ما قلنا كنديرو لا ديفيرونس، هادي مشات مع هادي غتبقى هادي، يعني هادي جات في الديبي يعني السولد ديبيتور 270000 هي 270000. هنا غنجيو غنديرو لا ديفيرونس اونتر هادي وهادي. دونك هنايا لا ديفيرونس بين هادي هي الكبيره من هادي، دونك السي كبر من دي، يعني غنديرو السي السولد كريديتور ديال هاد الفرق اللي هو 63300 ياك 63300 دونك 63300 سولد كريديتور. اشنو غيبقى لينا؟ لي كونط شيماتيك ديال لي برودوي فيني. دونك لي كونط شيماتيك ديال لي برودوي فيني لا ميم شوز. دونك لا ميم شوز كنحطو برودوي فيني هنا لو كونط 3000 وهنا لا كلاس الفارياسيون دو ستوك ديال لو برودوي فيني. دونك ديما كنحطو شي حاجه كنحطو الفارياسيون دو ستوك ديالها، الفارياسيون دو ستوك دي برودوي فيني ياك. دونك عندنا هنايا ديبي كريدي لا ميم شوز، ديبي اي كريدي كنحطو لا ميم شوز عاوتاني 3 فوا اس اي. ستوك انيسيال غنحطوه 3 فوا ستوك انيسيال ها هو تحط 3 فوا ياك. غيبقى لنا ستوك فينال غادي نحطوه هنا وغادي نحطو هنا ستوك فينال. هنا لو سولد، هنا لو سولد كيف ما قلت لك ما تنقيسوش حتى كنشوفو لا ديفيرونس. دونك ستوك انيسيال ديال لي برودوي فيني هو 305 هو 503400. دونك 503400 غادي نعاودوها 3 فوا 400 503400 غادي تعاود 3. ستوك فينال هو 494000 494000 غادي تعاود هنا 494000 غادي تعاود هنا. دونك هنا عاوتاني هذا مشات مع هذا غيبقى هذا هنا اللي كبر من هذا، دي كبر من السي غنحطو سولد ديبيتور بهاد لا ديفيرونس. لا ديفيرونس كانت خرجات لينا من قبل، اللي خرجت لينا 39400 جو بونس
دونك هي ديك 39,400. دونك 39 لا هنايا ماشي 39,400 هنا اللي 39,400. دونك هنا هادي مشات بها هادي هي 494 494,000 هي هادي. دونك سولد ديبيتور هنا اللي هادي موان هادي هي اللي كانت خرجت لينا سولد ديبيتور هنا سولد ديبيتور حيت هذا كبر من هاد لا كولون كبر من هاد لا كولون بشحال كبر منها بلا ديفيرونس هي 39,400. درنا هادي مو هادي اش عطينا دونك فين هي الكبيره هاد لابارتي هي الكبيره دونك سولد ديبيتور هو الكبير. دونك كيف ما قلنا بحال هكا تنخدموا لي كونط شيماتيك. فلي كونط شيماتيك كما كتشوفوا كيتخدموا بالطريقه هذه. دونك ضروري كيكون عندنا لي تيب دو ستوك كنحطو مارشانديز والفارياسيون دو ستوك دو مارشانديز كنحطو ماتيير بروميير والفارياسيون دو ستوك دو ماتيير بروميير و تنحطو لي برودوي فيني والفارياسيون دو ستوك دو برودوي فيني. دونك شاك تيب دو ستوك تنحطو ليه لو كونط ديالو والفارياسيون ديالو. كيف ما قلنا كنحطو لو كونط شيماتيك اون تي ديبي كريدي كنحطو ستوك انيسيال 3 فوا كنحطو ستوك فينال من بعد كنديرو لا ديفيرونس ولا بارتي الكبيره هي اللي تناتاشيو ليها لا ناتور دي سولد. لا ناتور دي سولد كتكون سوا سولد ديبيتور ولا سولد كريديتور. دونك الا كانت هنا كبيره سولد ديبيتور الا كانت هذه هي الكبيره لا سولد كريديتور. دونك هنا دي توجور هذه كتكون كبيره دونك سولد ديبيتور هنا تنديرو الديفيرونس ولا بارتي الكبيره هي اللي تنحطو ليها لو سولد ديالها. دونك هنا خرجنا سولد ديبيتور هنا سولد كريديتور حيت هنا كبر من هنا سولد ديبيتور حيت هنا كبر من هنا. دونك سي بون هادي لا troisième question. غتبقى لنا لا quatrième question. دونك لا quatrième question اش كتقول لا quatrième question كتقول calculer pour l'exercice 2009 les achats revendus de marchandises ou les achats consommés de matières premières ou la production de l'exercice. Donc هنا عندنا 3 فورمول خصنا نكونوا حافظينهم. La première شنو هي l'achat revendu des marchandises. Achat revendu les achats revendus de marchandises خاصنا نحفظوهم. اش كيساويو les achats nets de marchandises moins variation de stock. Donc العلاقه ديالها achat revendu de marchandises اش كتساوي entre parenthèses les achats de marchandises moins les rabais remises ristournes obtenus par l'entreprise. كنقصوها وكنقصو منها الفارياسيون دو ستوك دو مارشانديز. دونك هذه هي العلاقه. دونك هذه لي زاشا دو مارشانديز هما لي زاشا كنقصو منهم الغابي غوميز غوستورن اوبتوني. دونك حنا ملي تنشريو تيعطيونا اون غوميز. دونك لي زاشا هادو سون دي دوني كيعطيوهم لينا ها لي دوني اللي عاطينا لي زاشا دو مارشانديز هي هادي 1,676,800 موان غابي غوميز غيستورن. هنايا خصنا نشوفو واش عندنا لي غابي غوميز غيستورن. دونك فهاد ليكزارسيس هذا ما عندناش لي غابي غوميز غيستورن. دونك لي زاشا غادي يبقاو هما هادوك. دونك غنديرو موان 0 موان الفارياسيون دو ستوك ديال المارشانديز. الفارياسيون دو ستوك دو مارشانديز هما اللي كنا حسبنا في الاول. دونك لي فارياسيون دو ستوك دو مارشانديز هما هاد. دونك لي فارياسيون دو ستوك دو مارشانديز كنا حسبناهم في الاول جو بونس فارياسيون دو ستوك دو مارشانديز كنا حسبناهم في الاول دونك راه غادي يكونوا عندنا محسوبين هنايا. دونك هادي راه سيت اون فارياسيون دو ستوك. دونك هادي سولد ديبيتور يعني موان 24,000 غادي نديرو موان 24,000 هادي ما هادي غتولي بلوس. دونك هنايا غادي نحسبوها وغيخرج لنا واحد لو مونطون هذا بلوس هذا. دونك 1,676,800
780 هادي بلس يعني موان مع موان غتولي بلس 24000. دونك غادي يخرج لينا ان مونطون اللي غادي نحسبو هذا زائد هذا، غادي يخرج لنا واحد لو مونطون. دونك تنحسبوه من بعد. دونك هذا en ce qui concerne les achats consommés, les achats de revendus de marchandises. Les achats revendus de marchandises كيف ما قلنا هذه هي العلاقه ديالهم. achat revendu de marchandises كتساوي les achats de marchandises moins اللي غادي كنردوا البال واش عطينا هذا ولا ما عطيناش moins variation de stock اللي حسبناها stock final moins stock initial. هذه en ce qui concerne les achats consommés les achats revendus de marchandises. دابا غنشوفوا une deuxième formule اللي هي les achats consommés de matières premières. دونك هاد لا فورمول غتكون تقريبا بحالها. علاش كنقولوا كونسومي لي زاشا كونسومي؟ حيت لي ماتيير بروميير اون لي كونسوم و لي مارشانديز اون لي كونسوم با، اون لي فون اون ليتا. دونك لي مارشانديز كنشريوها ملي تنشريوها تنبيعوها بدون تغييرات، ما كنفابريكو والو. كنشريو طوموبيل كنبيعو طوموبيل. هادو لي زاشا كونسومي دو ماتيير بروميير، لي ماتيير بروميير ما تنبيعوهمش اون ليتا. ما تنجيبش انايا الفرينه والسكر و تنبيعهم، تنجيب الفرينه والسكر تنصاوب بهم شي كيكه عاد كنبيعها. دونك هاديك لي زاشا كونسومي دو ماتيير بروميير لا ميم شوز. غادي نديرو لي زاشا كتساوي لي زاشا دو ماتيير بروميير ناقص موان لي غابي remise restauration obtenue sur achat moins الفارياسيون دو ستوك ديال لي ماتيير بروميير ياك. دونك لا ميم شوز غادي نشوفو لي زاشا. هاد لي زاشا هادو سو سون دي دوني كيعطيوهم لينا، دونك تعطاوهم لينا في ليكزارسيس. دونك لي زاشا دو ماتيير بروميير هي 1,747,000 موان لي غابي remise restauration ما عطيناوش لينا موان الفارياسيون دو ستوك. الفارياسيون دو ستوك كيف ما قلنا غنجيبوها من هنا. دونك هذا سولد كريديتور يعني الفارياسيون دو ستوك الي بوزيتيف بلس يعني غنديرو موان 63300. دونك هذه الفارياسيون دو ستوك انيسيال مون ستوك فين. دونك هذه غادي نحطو 1,747,000 موان ديراكتومون 63300. دونك الكالكول غادي يخرج لينا، غادي نحطوه هنايا لا ميم شوز تنحسبوهم من بعد. دونك هذه لي زاشا كونسومي دو ماتيير بروميير. لي زاشا كونسومي دو ماتيير بروميير هذه هي العلاقه ديالهم. غتبقى لينا العلاقه الاخرى هي العلاقه ديال لا برودكسيون دو ليكزارسيس. لا برودكسيون دو ليكزارسيس. دونك لا برودكسيون دو ليكزارسيس اش كتساوي لا برودكسيون دو ليكزارسيس كتساوي لي فونت دو برودوي فيني ياك بلس لي فونت دو برودوي فيني كنقصو منهم الغابي غوميز ريستورن اكوردي. هنا ردوا البال، هنا ملي تكون عندنا لي فونت كنحيدو لي غابي غوميز ريستورن اكوردي حيت حنا اللي تناكورديو، وملي كيكون عندنا لي زاشا كنحيدو الغابي غوميز ريستورن اوبتوني. هنا غابي غوميز ريستورن اوبتوني حيت عندنا لي زاشا. هنا عندنا لي فونت كنحيدو غابي غوميز ريستورن اكوردي. هنا كنا كنحيدو الفارياسيون ستوك كنديرو موان فارياسيون ستوك. هنا لا، هنا غنديرو بلس الفارياسيون ستوك دو برودوي فيني. دونك هنايا غادي نحطو لي فونت كيف ما قلنا هادو غادي يكونوا عندنا عطيناهم لينا في لي دوني 1,974,000 موان زيرو حيت لي غابي كيما قلنا ما عطاهمش لينا عاوتاني هنا بلس الفارياسيون ستوك. هنا سولد ديبيتور يعني هنا غنديرو بلس. هنا ملي خرج لينا سولد ديبيتور راه غادي نديرو. دونك هنايا غادي نديرو بلس موان 39,400 ياك. دونك هنايا 1,500,000 دونك 1,974,000
11400 غنديرو هنايا موان 39400 وداكشي اللي خرج لينا كيف ما قلنا عاوتاني تنحسبوه راه غنحطوه هنا. دونك هنايا انا اللي بغيتكم من هنايا ماشي الكالكول حيت الكالكول ساهلين، ناقص زائد داكشي ساهل. انا بغيتكم تحفظوا لي فورمول، هاد لي 3 فورمول: achat revendu de marchandises, achat consommé de matières premières et la production de l'exercice، حيت هادو اللي كيطلبوهم منكم في الامتحان. دونك خصكم تحفظوا. دونك كيف ما شفنا دابا راه درنا السؤال الاول الثاني الثالث والرابع. دونك ربعة الاسئله اللي خص تحطوا لكم في لي ستوك راه هما هادو.